اللاوعي رح يغير حياتكم لحتى تحولوه لوعي، وانتو رح تسموه القدر. كل شخص بحب حاله، حتى لما بيقول الواحد انه بحب شخص تاني، بالواقع هو بيكون بحب حاله. قلي وين أنا؟ ليش خطفتني؟ أخي فكلي هاد يلا. أنت مستوعب الشي اللي نجحت فيه لحالك؟ صار يلي بدك إياه أخيرا. لا تروح، في وحدة بحياة أخوك مريم. تقبل إنه بدك ياني. عمار، عم اقول لك خبيني عندك، شو رح تعمل سرحان؟ أنا جاهز، يلا تفشيني. بتحاول تلاقي علاج لطفولتك المليانة جروح؟ خلينا نعطي هالولاد لشي ميتم. إذا ما قدرت تلاقي حل لهالشي، أنا خايفة من اللي رح أعمله. رجل العصا، إرجاز بالعصا، الأحد إلى الخميس على صفحة سيرة ألوان، عبر صفحتها على فيسبوك.